عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نديرو أول كور عندنا بالنسبة لي سويت إلى سيري دو فونكسيون على الموقع www.exomarok.com. أول حاجة نشوفو في هاد الشابتر هادي وهي كونفيرجونس سامبل. ألوغ كيما كنشوفو الديفينيسيون ديال لو كونفيرجونس سامبل شكون هو؟ سوا اف une suite de fonctions définies sur I dans R, on a de que f de n convergence simple vers f. فوقاش كنقولوا ان واحد لا سويت de fonctions f de n انها convergence simple vers f si تحقق هاد لو كونديسيون هادي صافي. si تحققت si pour tout x appartenant à I يعني ان x خاصها تساوي داك المجال اللي قلنا دون R ياك اللي ديفيني فيه هاد لو سويت فونكسيون. لا سويت نيميريك يعني ان اف دو ان دو اكس كتسمى لا سويت نيميريك. لا سويت نيميريك اف دو ان دو اكس كونفيرجونت فيغ اف دو اكس صافي. سي سامبل. عطاك البروف واحد لا سويت دو فونكسيون اف دو ان كتمونطريها انها كونفيرجون سامبل. سي فاسيل كدير الكونفير كنشوف ان واش اف دو ان دو اكس هاد لا سويت نيميريك واش كونفيرجون فيغ اف دو اكس. نشوفوا اكزومبل باش نفهموا مزيان. الوغ بوغ توت وبالنسبه للصيغه الرياضيه كي كتكتب بوغ توت اكس ابارتونون ا اي كما قلنا اكس كتنتمي ل اي بوغ توت اكس ابارتونون ا اي. الوغ وهاد هادي بحال قلتي لي سويت اللي درسناهم. il existe x appartenant à n tel que pour toute n appartenant à واحد n كيعطينا لا نورمي ديال f de n de x moins f de x est inférieur strictement inférieur à epsilon. epsilon كنقولوا كيما كانت هاد الابسيلون هي انها خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. الوغ كيما كنشوفوا هاد ليكزومبل هادو اشنو كيقول لنا؟ عندنا واحد اكس كينتمي ل ار يعني ان هاد عندنا اي عفوا كينتمي ل ار يعني هاد المجال هذا كينتمي ل ار و ار ضمن ار. الوغ اف دو ان واحد لا سيري نيميريك اف دو ان دو اكس كتساوي 3 ان اكس اس 4 على ان اس 3 على اكس اس 3 بلس 2 pour toute n appartenant à la ensemble n صافي. اول حاجه واش نمونطريو ان هذه انها كونفيرجون سامبل يعني خاصنا نشوفوا واش كونفيرج فيغ اف صافي. يعني ان كنحسبوا الليميت ديالها في بلس لانفيني انها سويت. اي سويت كنحسبوها في بلس لانفيني امبوسيبل انك تحسبها في موان لانفيني ولا شي حاجه ديما في بلس لانفيني. يعني الا حسبنا هذه الليميت ديال 3 ان اكس اس 4 على ان اس 3 اكس اس 3 بلس 2 في بلس لانفيني كنهزو اكبر اس هنا واكبر اس هنا كيبقى لنا ان على ان اس 3 كتبقى لنا 1 على ان او كاري الى عوضنا بلس لانفيني ايكال 0. الوغ كيما كنشوفوا ان هذا كونفيرجون سامبل بوغ هذا كيما كنشوفوا. الوغ كتبوا هنا الوغ اون ا اف دو ان اي كونفيرجون سامبل فيغ اف اللي كيساوي لنا الصفر صافي. احنا مونطرينها شي سامبل يعني ان هذا كونفيرجون سامبل. ديفينيسيون ساهل اكزومبل ساهل. المهم حفظوا هاد الصيغه هذه بالنسبه للديمونستراسيون. الا بغيت ديمونطريو اي حاجه تخدموا هاد الصيغه الرياضيه. كما كنشوفوا عندنا واحد لا سويت دو فونكسيون فوقاش كتكون كونفيرجون سامبل فيغ اف الا كانت كونفيرجون فيغ اف الا كانت اف دو ان لا سويت نيميريك ديال اف دو ان كونفيرجونت فيغ اف. نشوفوا البارتي الثانيه شنو كتقول. فهاد البارتي غنشوفوا كونفيرجون يونيفورم. باش نشوفوا الديفينيسيون ديالها سي سامبل. اون ا ديت كو لا سويت دو فونكسيون اف دو ان كونفيرجون يونيفورم. فوقاش كنقولوا انها كونفيرجونس يونيفورم فيغ اف سور اي. سي تحققت هاد لو كونديسيون كنقولوا انها كونفيرجون يونيفورم. سي سامبل. شكون هي لو كونديسيون؟ لا سويت نيميريك لا هادي لا بون سوبيريور ديال اف دو ان موان اف كونفيرج فيغ زيرو يعني كونفيرج فيغ زيرو يعني حسبتي الليميت ديالها خاصها تكون فيغ زيرو. سيتادير انها كنقولوا حتى حيت كتحقق هذه كنقولوا انها كونفيرجون يونيفورم. سيتادير بالنسبه للشكل الرياضي كما كنكتبوا هنايا pour tout le epsilon strictement positif il existe n appartenant à ensemble n pour tout x appartenant à intervalle i pour tout n supérieur ou égal à n implique la borne supérieure f de n de x moins f de n
اي ستريكتومون انفيريور ا ايبسيلون. الا تحققت لو كونديسيون كنقولوا انها كونفيرجون يونيفورم. نشوفوا واحد بيست اكزومبل هنايا باش نبينوا ان هاد لا سويت دو فونكسيون اف دو ان اي كونفيرجونت يونيفورم. باش نبينوها خاصنا نشوفوا لا بون سيبيريور. شكون هو هذا لا بون سيبيريور؟ هنايا نقدروا نكتبوا هاد لا بون سيبيريور بهاد الكتابه، هاد الكتابه ولا هكا ولا هكا. هاد لا بون سيبيريور لا نكتبوها هكا ولا هكا نحيوها، ولا سوب كتكتب بحال هكا سوب سوب ديال لو valeur absolue de f de n de x moins f de x moins f de x هي هكايا. سي بيان بارابور عندنا x كينتمي لهاد الانترفال i. سي بيان. اما كتكتب السوب ديال هذا، راه السوب ديال هذا هو هذا، سي سامبل. الوغ هاد الكتابه هادي راه هي هادي لو بون سوبيريور، لا بون سوبيريور هذا لا بون سوبيريور صافي. الوغ نشوف واحد اكزومبل باش اننا نفهمو. عندنا اي ايكال ار، يعني ان اي اشنو قلنا هنايا، يعني ان اف ديفيني سور اي. عندنا ان اي دون ار هو اللي ديفيني اف ديفيني سور اي. عندك اف دو اكس ايكال سينوس دو اكس او كاري بلس ان مقسومه على ان او كاري. نبينوها انها واش كونفيرجونت يونيفورم. اول حاجه خصنا نلقاو اف باش نحسبوا هاد لا بون سوبيريور، نشوف واش كونفيرجون لا بون سوبيريور شو كونفيرجون فيغ زيرو صافي. خاصنا نحددوا هاد اف. كما كنشوفوا لا ليميت ديال هذا ديال اف دو ان حيت كيمشي لبلس لانفيني كيساوي لنا زيرو ياك. يعني ان نديروا ديك الميثود ديال لو فالور ابسولي وتخرج لك انها ايكال زيرو. يعني ان كتبوها هنايا، يعني ان اف دو ان كتمشي ل اف. هادشي قلنا، وهاد اف كتساوي لنا زيرو. يعني حسبنا ليميت في بلس لافيني كتساوي زيرو، يعني هذا كونفيرجون سامبل. داكشي درنا في الميثود الاولى. يعني ان اف ايكال زيرو. يعني دابا خاصنا نحسبوا سوب ديال اش؟ سوب ديال لو فالور ابسولي دو اف دو ان دو اكس موان اكس موان اف عطاتنا زيرو، يعني موان هكا سي سامبل. كما كنشوفوا ان السوب ديال لو فالور ابسولي ديال اف دو ان دو اكس انه انفيريور ايكال واحد على ان او كاري. علاش؟ لان سينوس اكس او كاري بلس اكس كبير عليه الواحد، واحد كبير على سينوس اكس صافي. يعني اكس محصور ما بين واحد وناقص واحد، سينوس اكس محصور ما بين واحد وناقص واحد. داكشي علاش درنا ان السوب ديال اف دو ان كبير عليه انفيريور ايكال واحد على ان او كاري. وعندنا هنا السوب ديال لو فالور ابسولي. لو فالور ابسولي كنعرفوا انه كبر من الزيرو، فهمتي؟ لو فالور ابسولي اكبر من الزيرو، يعني انه محصور ما بين الصفر وإلا حسبنا الليميت ديال هادي في بلس لانفيني شحال تعطينا زيرو، لان واحد على بلس لانفيني ايكال زيرو. يعني ان هذا محصور ما بين زيرو، يعني ان لا ليميت ديال هذا يعني ان سوب ديال اف دو ان دو اكس، حيت اكس كينتمي لاش عندنا لار ياك، اشنو في ان كيمشي لبلس لانفيني كيساوي لنا زيرو. تيوريم دو جوندار محصور ما بين الزيرو، يعني ليميت ديال هذاك الوسطاني كيساوي زيرو. الوغ تحققت لو كونديسيون ديالنا كونفيرجون فيغ زيرو. لقينا لا بون سوبيريور ديال اف دو ان موان اف، لقينا انه كونفيرجون فيغ زيرو كما لقينا هنايا صافي. دونك اف كتبوا هكا اف دو ان اي كونفيرجون يونيفورم صافي، كونفيرجون يونيفورم فيغ زيرو sur R صافي. سي سامبل، هاد ليكزومبل سي سامبل. كما كنشوفوا هنايا واحد التيوري نحيو هادشي باش تفهموا مزيان البارتي اللي درنا ديال ليكزومبل. اشنو عندنا؟ تيوري كونفيرجون يونيفورم امبليك كونفيرجون سامبل. يعني الا كانت كونفيرجون يونيفورم ديريكتومون كتكون كونفيرجون سامبل، سي فاسيل. يعني ان لو كونفيرجون يونيفورم كتكتب على الشكل بحال كونفيرجون سامبل. يعني اف دو ان كونفيرجون يونيفورم كيمشي لاف كما قلنا. كونفيرجون سامبل الا كان سامبل كيمشي لاف، الا كان يونيفورم حتى هو كيمشي لاف. كنوطيو بحال هكا، فهمتي؟ علاش كتبوها نونطريوها هنا؟ علاش؟ لان
لان كونفيرجون سامبل اش خاصنا نمونطريو؟ خاصنا نمونطريو ان اف دو ان لو فالور ابسولي ديال اف دو ان موان اف دو اكس، ياك اف دو ان دو اكس موان اف دو اكس شحال خاصو هذا يمشي للزيرو. عاد باش كنقولوا انها كونفيرجون يونيفورم، ياك عندنا هذا كبر منه سوب ديال اف دو ان، متفق معايا؟ هادي راه كلشي عارفها. سوب ديال هذا سي تري بيان، حيت اكس كيمشي ل اي، حنا نقولوا اي اللي عندنا هنايا. الوغ فوقاش كنقولوا انها يونيفورم؟ الا مشى هذا للزيرو سي تري بيان، الا مشى هذا للزيرو كنقولوا حنا يونيفورم. دابا حنا عندنا يونيفورم بغينا نمونطريو انها سامبل، ياك وإلا بغات تكون سامبل خاصها تكون هذا الزيرو. اشنو عندنا؟ لو فالور ابسولي، لو فالور ابسولي ستريكتومون بوزيتيف، يعني انه ستريكتومون بوزيتيف. لو فالور ابسولي كيكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني ان هذا لو تيورم دو جوندارم، يعني ان هذا محصور ما بين الزيرو، يعني هذا كيمشي للزيرو. دونك حتى هذا يعني انها كونفيرجون سامبل، احنا مونطرينا انها كونفيرجون سامبل. سي فاسيل، ساهل بزاف. الوغ نتمنىكم حظ موفق، نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي الاولى. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه لا سيري دو فونكسيون، سويت الى سيري دو فونكسيون. نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.